السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم سموث 31. اليوم شباب رجعنا لكم الجزء الثالث من لعبة محاكي السوق، محاكي السوبر ماركت. طبعا يا اخوان قبل ما ندخل على المقطع لا تنسوا تحطوا لنا like وال share و subscribe، لا تنسوا الصلاة على النبي، وشكرا على دعمكم يا اخوان. ويلا ندخل على اللعبة ونقول بسم الله يا اخوان. اول يوم راح نبلش تقريبا يا اخوان، هذا الجزء الثالث من لعبة محاكي السوق تقريبا. طيب يا اخوان، عندنا هنا بضاعة لازم نفلي رفوف، نشتري بضاعة زيادة. معانا 35 دولار. خلينا نفتح السوق عشان نقدر نشتري بضاعات. طيب فتحنا، نفوت هان، نشتري يا اخوان كمية خبز كثير، نشتري لنا كرتونتين، نحط زائد، نشتري يا اخوان كرتونتين خبز. طيب بعد ما نشتري يا اخوان كرتونتين خبز راح نروح نجيبهن، ناخذهن، نصفتن على رفوف. الرف الاول هذا ناقص، الرف الثاني ناقص، نبلش نصفتان. طيب يا اخوان خلينا نمشي الزبون. تفضل، حسابك 12 دولار، اعطانا 15، واحد اثنين صحتين. خلينا نجيب كرتون خبز الثاني يا اخوان، نصفطها في هذا الرف. طيب راح يزيد معانا ثنتين، نحطن تحت مش مشكلة. طيب نكب على المهملات. ناقصنا الطحين. كم سعر الطحين يا اخوان؟ سعر الطحين 39 دولار و92 سنت. طيب نمشي الزبون، واحد اثنين، 15 دولار، هاي دولار، تمام. انت اللي بعده حسابك 7 دولار، اعطانا 10، واحد اثنين ثلاث، تمام. واحد اثنين ثلاثة أربعة، حسابك 21 دولار، أعطانا هاي دولار، صحتين وألف عافية. طيب يا اخوان معانا 59، نفوتان نشتري الطحين. اشترينا الطحين يا اخوان، وسع عليه، طلبناه، نروح نجيب الكرتونة اللي برا. طيب اخذنا الكرتونة، نصفتها يا اخوان في هذا المكان، نكبها بالمهملات، نروح نمشي الزبون. ثلاث، واحد اثنين، 18 دولار، اعطاني 18، صحتين. طيب يا اخوان قديش ربحنا من الطحين؟ قلنا ربحنا من الطحين 2 دولار. طيب حاليا بدنا ملح. ملح كم حق كرتونة الملح؟ حق كرتونة الملح يا اخوان 19 دولار. طلبنا وحدة، وصينا عليها، اخذناها، نقول بسم الله. خلينا نمشي الزبون قبل ما نروح نجيب كرتون نصفتها. 27 دولار، اعطتنا 27، صحتين. طيب خلينا نروح نجيب يا اخوان كرتونة الملح، نصفطها هان، ظل واحد زيادة بنحطه تحت. طيب نروح نمشي الزبون. تعال، واحد طحين اعطانا 50، بدك 43، صحتين، يعني 43 دولار. طيب جبنا كل المنتجات اللي هان، جبنا خبز، جبنا ملح، corn flakes، زيت، بيض. حاليا عندنا زيت، كم عندنا زيت؟ حاليا الزيت يا اخوان، زيت عندنا خلص، لازم نروح نشتري زيت. كم حق الزيت؟ 58، معانا 46. طيب هسه راح نشتري زيت يا اخوان، 32، اعطت 32، صحتين وعافية. طيب يا اخوان بعد ما نشتري زيت، وصينا على واحد زيت، بدنا نشتري نزيد رف. راح نشتري الرف يا اخوان، نحطه هان، صفطه هان. طيب اجانا كمان زبون، مش راح نشتري حاليا هسه، مش راح نشتري بضاعة. حسابك 27، اعطانا 40، بدك 13، هاي 10، واحد اثنين ثلاث، صحتين. طيب يا اخوان راح نروح نجيب الزيت، نصفطه هان، نروح نمشي الزبون. هيك بضاعة كافية يا اخوان عنا. حسابك 10 دولار، اعطانا 10، اعطانا 50، بدك 40 دولار، صحتين. نمشي الزبون يا اخوان وعشان نشوف قديش اسعار الرفوف. 4 دولار، اعطانا 100، بدك 96، 50، 60، 70، 80، 90، 5، 6، صحتين. طيب اخوان اسعار الرفوف، عندنا الرف سعره 125 دولار، راح نشتري ابو الرف ابو 125 دولار هذا. راح نشتري ثلاجة، هي ثلاجة، ثلاجة. حسابك تقريبا حسابك 28 دولار، اعطتنا 28. حسابك 5.5، اعطانا 100، بدك 50، 60، 70، هي 90، اعطانا 90. واحد، اثنين، ثلاثة، هي 4، بدك 50، هاي 5. تمام. طيب هيك امورنا لوز. قربنا يا اخوان على 100 دولار. اعطانا كم؟ اعطانا 20، حسابه 10. طيب هي 10 دولار، 31 دولار، 31 دولار، اعطتنا 31. تمام. طيب معانا 133 يا اخوان. راح نوسع هاي الثلاجة، نشتريها، نقول بسم الله. ما نعرفش هي ثلاجة هي رف، ما بنعرف. طيب نروح نجيبها يا اخوان، نقول بسم الله، نفتحها يا اخوان. راح نحطها هيك ثلاجة مية. طيب يا اخوان هسه بدنا مشروبات للثلاجة. 27 دولار، اعطانا 40، بدك 12. هي 10، واحد، اثنين، هاي 50، 50، بدك كمان، هاي 10 و5 وهي 10. تمام. طيب نمشي الزبون وراه. اعطانا 11، اعطانا 20، وحسابك تاج 45، بدك 8. هاي 5، 6، 7، 8، هاي 50 وهاي 5. وراه حسابك 5 دولار، اعطتنا 5 done. حسابك 4 دولار، اعطانا 4 done. طيب يا اخوان شوف ضافونا على السوق منتجات زيادة، عصير، اشياء زي هيك ما ضافونا. بدنا نشوف اذا في عنا. ثواني نضوي ضوء المحل، نمشي الزبون. حسابك 11، اعطانا 15، بدك 4 دولار. 2، 3، 4. طيب اخوان هسه ضروري نجيب عصير. تمام نشوف هسه حسابك 15، اعطتنا 100، بدك 85، هاي 50، هاي 60، 70، هاي 80، وهاي 5. تمام. نتائجنا يا اخوان في يوم الرابع 93 دولار point 23 سنت. ممتاز ميمي، تقدم جميل. اول شي يا اخوان وين البضاعة؟ خلصت البضاعة اللي امبارح بعناها كلها. لازم يا اخوان هسه نوسع بضاعة، نفتح المحل، نروح نوسع بضاعة، نسكر نفوت. طيب ايش بدنا بضاعة يا اخوان؟ بدنا طحين وبدنا ملح وبدنا زيت وبدنا corn flakes. طيب اول شي بنجيب يا اخوان corn flakes، نوصي عليه، وصينا عليه. وبدنا ملح والزيت ما كفاش معنا مصاري نجيب زيت، ان شاء الله نجمع ونشتري زيت. صحتين. حساب اعطتنا 100، هاي 50، 60، 70، 80، 90، 90، وهي 5 دولار. تمام خلينا نمشي الزبون وراها. 6 دولار، اعطانا 20، بدك 14، 10، واحد، اثنين، ثلاثة، 4. خل نروح يا اخوان نجيب هاي الملح، نصفطه هان، صفطنا تحت مش مشكلة. ناخذ ال corn flakes نصفطه هان. طيب تمام هيك تمام، مية مية. مشي الزبون هذا. 2 بيض، 6 دولار، اعطانا 10، بدك 1، 2، 3، 4. done done. تمام، 1 اعطانا 7. تمام. طيب يا اخوان هسا ناقصنا كمان، لان احنا جبنا ثلاجة حطيناها هان ونستنى السوق ينزل لنا عصير او مشروبات او ما بعرف، جزء احنا نبحث عنها ما بنعرف. طيب تستنى نشوف نعرف كيف نجيب مشروبات بالمقطع الجاي باذن الله. مزبط مكبروا المحل عشان ننتقل ايش للمول. 24 دولار اعطانا، بدك دولار. طيب 14 دولار، هاي 15، هاي دولار واحد. ممتاز مية مية. حساب بدك دولار. طيب 113. راح نجيب يا اخوان رف، راح نشتري رف. في عنا ثلاجة هنا 2، هذا لإيش؟ بنوصي عليها يا اخوان ونشوف هاي لإيش. طيب 1، 2، 10، اعطانا 10. تمام. طلع يا اخوان هذا ضوء، اشتريناها ب20 دولار، طلع ضوء. 21 دولار، اعطتنا 22، هاي دولار واحد، هاي 6 دولار. تمام. طيب يا اخوان نروح نشتري الرف، نشتري الرف هذا، ناقصنا 44 سنت. طيب خلينا نشتري، نمشي الزبون هذا ونشتري ايش؟ الرف. طيب 22 دولار. تمام، نروح نشتري الرف يا اخوان، وصي عليه رف واحد. تمام، وصينا على الرف، نروح نجيبه نفتحه يا اخوان. الرف راح نحطه في المنطقة. طيب تمام، صار عندنا رف 3 رفوف، كبرنا المحل شوي ونمشي الزباين. اعطانا 20، بدك 5 دولار. اعطانا 20، بده 14 دولار. هاي 10، 1، 2، 3، 4. وطيب يا اخوان، نكون هيك وصلنا لنهاية الفيديو من الجزء الثالث. لا تنسوا تحطوا ال like وال share وال subscribe عشان تدعم القناة يا اخوان. مع السلامة.